مورا ما صاوبنا la boutique الاولى ديالنا، دابا كنقدروا نمشيو نكرييو les colis normal. كنجيو كنكليكيو على هذا، من بعد ملي كتدخلوا l'application automatiquement كتدخلكم لهاد la page هادي dashboard، غادي نديروها في واحد la vidéo اخرى séparée. دابا بالنسبة les colis، كنجيو هنا كنديرو créer un colis ولا كندخلو la liste ديال les colis وكنديرو créer un colis. هنا عندنا جوج ديال الحوايج، كنختارو la boutique ديالنا la colis. الا عندنا بزاف ديال les boutiques كنختارو la boutique اللي كتنتمي ليها ديك la colis. كنجيو هنا، الا عندنا un produit déjà حنا صوبناه، نقدروا نصوبو هنايا un produit باش نتراكي هنايا les statistiques ديالو، وكنقدر نعرف حتى ما نبقاش كل مرة كنسيزي le même produit. كل مرة كنسيزي، كنجي هنايا باش نسهل على راسي، كنجي كنعطيه سميه، مثلا produit 1. هنا كنسيليكسيوني la boutique ديالو، هنا كنعطيه une description، هنا le prix ديالو، فهمتيني؟ هنا le prix باش كنبيعوه، مثلا 199. الا بغيتي، الا عندك inventaire في الدار بغيتي دير ليه suivi، هنا كنعطيك l'accès باش انك دير suivi لراسك l'inventaire. يعني عندك مثلا produit فيه 100 بياسه، كتقدر تتبع stock ديالك اللي عندك في الدار من هنايا، كتعاونك l'application ديالنا. هنا la quantité ديال stock اللي عندي، مثلا عندي 100. هنا une fois كنوصل 10 كتوصلني واحد l'alerte انني هاد le produit هذا قريب يتقادا باش ناليمونتي le stock ديالي. كنقدر نزيد la photo، كنقدر هنا نزيدو les équipes ديالي، البنات ديال la confirmation اللي كيكونفيرميو ليا ولا كذا، باش هما كيقدروا يسيزيو les colis بيه. donc حنا غنخدمو produit عادي، ما كاينلاش stock، غادي نخدمو به. غنجيو نديرو créer un produit. donc ال produit ديالنا تكريا. باش كنجي نرجع كنبغي نقاد واحد la colis، كنجي هنايا كنقدر نختار le produit واحد و le prix ديالو، وهنايا كندير الثمن باش كنبيع، حيت كنا درنا في الاول مع كتختار هنايا كدير الثمن، ولكن بعض المرات كنلقاو des vendeurs كيبغيو انهم يبيعوا ب des prix اللي هما مختلفين. داكشي علاش خلينا le choix ان le vendeur هو اللي كيختار. donc ولا كتجي هنا كدير، ما عندكش produit تمايا، كتجي كدير نتايا سميت ال produit، كل مرة تبقى تكتبها، مثلا prod 01، ما كاينش حتى شي مشكل. كنجيو نكريو مثلا destinataire ديالنا، مثلا نديرو ايمان، numéro التليفون ديالها 06، ثم نديرو 05، numéro ديال ال client يكون صحيح. هنا كنختارو المدينة اللي غتمشي ليها la colis، مثلا بحال طنجه. هنا درنا لكم ال map، كاينين بزاف ديال المدن اللي ما كيعرفوهمش الناس فين جاو، على حساب la confirmation، على حساب باش نعرفوا واش كنصيفطوا لهم ولا لا. كتختار وكطلع لك في ال map. هنا مثلا كنديرو حي المسيرة par exemple، المهم اي حي. هنا l'adresse باش ديري livreur. هنايا كنديرو le montant ديال la colis، كنديرو créer. هكا تكريات لينا la colis الاولى، produit personnalisé. دابا غنعاودو نكريو le produit بهذا نيت باش يبان لينا الفرق. نديرو مثلا les mêmes informations، مثلا نديرو تطوان، نديرو هادي، وهنا نقدرو ندخلو نكليكيو هنايا، كنديرو نقدرو نماركيو la colis كانها fragile، ولا الا كان عندنا remboursement كنقدرو نديروه، autoriser ديال l'essai، مثلا كتبيعو حوايج وكذا تخليو الناس انهم يفتحوا la colis ويجربوا le produit، ولا سبرديلات ولا اي حاجة كتلبس. وهنا عندنا l'échange، غنمشيو غنديرو مثلا 200، 360 درهم، غنكريو la colis. هنا غنديرو l'adresse، مثلا les informations هما بحال بحال. les colis كيطلعوا لينا هنايا بحال بهذا الشكل هذا. وملي كيكون عندنا واحد القضية اللي هي مهمه، ملي كيكون عندنا le même boutique كيصيفط la même colis le même client، كيطلع لنا هنا عندنا ان راه عندنا هنايا واحد la colis double، باش نتوما ما تصيفطوش colis جوج المرات لنفس le client، هو مكوموندي مثلا حاجة وحده. كتجي وكتفاليديوها هنايا، هنا شكون اللي سيزاها، ها هي، وهنايا ال data ديالها، وكتشوف كلشي. donc هنايا بغيتي تخليهم كتخليهم، ما بغيتيش راه كتحيدهم. هنا كتقدر تموديفي la colis قبل ما تصيفطها. هنا كتقدر تشوف les détails ديالها، فين غادية وشحال ديال هذا و les frais d'expédition ديالها. وهنا كنشوفوا les informations ديال livraison. ملي كياخذ ال livreur كيطلع لكم هنايا، كطلع لكم النمرة ديال ال livreur وصافي. وهنا كتقدروا تتبعوا l'état ديال ال colis، يعني من كل مرحلة داز منها ال colis كتقدروا تتبعوها هنا.